بيقول له انت رحت للدكتور، ولما بيروح للدكتور الدكتور بيقعد معاه وبيشخص له الحاله، فبيبدا يساله اسئله، انت اكلت ايه؟ انت شربت ايه؟ يعرف تاريخه، يعرف بيعاني من ايه المشاكل بتاعته، وبعد كده يحط روشته. احنا فعلا محتاجين روشته، بس محتاجين روشته بشكل جديد علشان تعالج الاسعار المريضه اللي كل يوم والتاني حرارتها مرتفعه، واللي الناس دايما بتشتكي من شده الحراره، حتى عيني مش عارفين يعملوا ايه معاها. النهارده هنتكلم بصراحه ووضوح عن مرض ارتفاع الاسعار في مصر. ازاي نقدر نحد من هذا المرض، ازاي نقدر نفرمله ونوقفه، ازاي ناخد مخفض للحراره بارتفاعها الكتير قوي مع ارتفاع الاسعار، ازاي نعالج المشكله. بس قبل ما نعالجها هنعمل زي ما الدكتور بيعمل، هنقعد ونسال ونطقس ونعرف ايه الحاجات اللي بتخلي الواحد يجيله درجه حراره. طبعا احنا عارفين كلنا الحاجات دي، لكن مش عارفين نحل المشكله. النهارده بنتكلم على روشته اقتصاديه لحل مشكله ارتفاع الاسعار. يسعدنا اعزائي المشاهدين ان يكون معنا اليوم كل من الاستاذ الدكتور ناصر جلال حسين، استاذ الاقتصاد في احدى جامعاتنا الخاصه. اهلا وسهلا. اهلا. ومعنا ايضا الدكتور محمد ابو الفتوح نعمة الله، استشاري اقتصادي. اهلا وسهلا. اهلا وسهلا. منورنا حضرتك. الله يخليك. دكتور ناصر جلال نحلي بحكايه حراره الاسعار وارتفاعها في السوق المصري وتاثيرها ايه على حركه البيع والشراء، تاثيرها ايه على المواطن من وجهه نظرك؟ الحقيقه المتابع للسوق المصري يلاحظ عمليه تنامي في الاسعار او تضخم في الاسعار، وتضخم بشكل حلزوني يعني مضطرب. كل فتره بنجد ارتفاع في الاسعار. المشكله في الاسعار في مصر انها بترتفع وما بتنزلش. يعني كل ارتفاع في الاسعار على المستوى العالمي، نقول الاسعار ارتفعت على المستوى العالمي وترتفع الاسعار، تنخفض على المستوى العالمي، نفضل احنا على السقف اللي احنا وصلنا له الى ان كانه ده بيوصل لمنطقه ارض ياخد لمنطقه مفيش يحدث انخفاض الاسعار في العالم كله، وتظل الاسعار في مصر مرتفعه وتنتظر وثبه اخرى لترتفع مره اخرى. نحن هنا حاجه واحده بس، الطماطم اللي بتطلع قوي قوي وتنزل قوي قوي، هي الحاجه الوحيده في مصر اللي ممكن تطلع. هي لانها منتج زراعي، والمنتجات الزراعيه محكومه اساسا يعني بالعرض والطلب، وسلع السلف ما ينفعش فيها الاحتكار. المشكله في الاسعار الاحتكار، مشكلتنا في الاحتكار. الاسعار بترتفع من جانب العرض، باستغلال عمليه طلب متزايد في الاسواق، ويتم رفع الاسعار من جانب تجار محتكرين للسوق، ويثبتوا الاسعار عند حجم معين ودرجه معينه، ولا سبيل لتخفيض تلك. ده تشخيص حضرتك المبدئي عن الحاجه. ده التشخيص المبدئي. وهنا لازم ان الدوله يعني لو يعني عندها الاراده السياسيه والاراده القويه انها تخفض اسعار، هيكون العمليه سهل السبب، لان الاسعار مش مرتفعه في مصر نتيجه تضخم تكاليف او نتيجه ان هي الاسعار مرتفعه على المستوى العالمي. بالعكس، الاسعار على المستوى العالمي تنخفض مدعومه بانخفاض اسعار البترول في العالم. الاسعار في العالم كله تنخفض، واحنا عندنا يا اما ترتفع اما انها واقفه عند حد معين يحل اسعار اخر. فهنا يعني دور الدوله، ويجب ان الدوله تتدخل وبصوره قويه وبصوره فعاله، وهي دي يعني طرق العلاج في اكثر من سيناريو. هنتكلم عن خلينا نشخص الحاله الاول يا دكتور ونعود لطرق العلاج نرصد الحاله وشكلها ايه. دكتور محمد ابو الفتوح نعمة الله اسمح لي كخبير استشاري اقتصادي، قول لي ايه رايك في هذه الحراره المرتفعه بشكل مستمر لدرجه ان السوبر متر هينفجر، عاوزين سوبر متر اكبر من كده. تمام حضرتك. هو طبعا عندنا زي ما الدكتور قال الاسعار لما بترتفع ما فيش مجال انها تنزل تاني. يعني انا اذكر حاله عن الادوات المنزليه في مصر كان في ضرائب ب 30% علشان يعني يحموا المنتج المحلي.
خفضهم ال 30% ديت الاسعار الادوات المنزليه المستورده لم تنخفض ولا اسعار المحل انخفضت. تمام. فاحنا عندنا التجار طبعا يعني المستورد كان بينافس المحل. المستورد فقلنا نرفع المحل شويه عشان ينتعش بالظبط ونقلل المستورد. بالظبط. اللي حصل بقى ان شالوا الضريبه في نفس الوقت المستورد او تاجر الجمله اللي بيشتري بيبيع المستورد وتاجر التجزئه ما يعني اتخفض الاسعار بالنسبه لهم 30%، وده يعني نسبه كبيره. في نفس الوقت ما خفضوش الاسعار بتاع هي المشكله ان الدوله كده ما دعمتش. المفروض ان الدوله كانت تدعم المنتج المصري عشان ينافس المنتج الاجنبي. ما هو المواطن يشتري. هو الدعم المفروض يبقى لكن انا اقول ارفع له سعره واحط له مش عارف ايه، الدوله ما نفعتش حاجه، ما عملتش حاجه مع المنتج. المنتج فضل سيء على حل. خلاص هو المنتج المصري ركن لانه لما ضغطه تبدا يعني ما فيش منافس فيها. في نفس الوقت بالظبط حتى يعني اجراءات الحكومه ممكن لها وسائل كتير بتاخدها، سواء وسائل الحقيقيه في الاقتصاد الحقيقي او الاقتصاد المالي او حتى سياسات اقتصاديه. كل ده للاسف متوقف عندنا. في نفس الوقت الحكومه من فتره كان عندنا مجمعات استهلاكيه وغيرها بتقدر تعرض سواء اسعار نص جمله وغيرها للمستهلك وكانت بتنافس في السوق. النهارده المجمعات دي طبعا خلال العقدين اللي فاتوا على الاقل كانت مش موجوده، فاصبح اللي هو التاجر بيتحرك في السوق براحته، مفيش منافس ليه، مفيش منافسه. عندنا تعتبر قله احتكاريه او منافسه قله في معظم القطاعات الاقتصاديه في مصر، غير طبعا القطاعات الاحتكاريه. فالسوق عندنا طبعا محتاج ضغط. الحكومه مؤخرا لما بدات تتحرك في دور الرقابه ومتابعه الاسعار، لكن هي فعليا ما عندهاش القدره انها تتدخل لتخفيض الاسعار غير من خلال زياده العرض وان هي يبقى لها منافذ عرض. هنا برضو المشكله الرئيسيه اللي كانت موجوده ان الحكومه لما بتتدخل في السلع الغذائيه والاستراتيجيه بتتدخل بانها تطلع باسعار على اساس ان تنزل مستوى الاسعار، لكن الكميات بتبقى غير كافيه اطلاقا او على الاطلاق، فبتبقى كميات محدوده ما تاثرش في السوق. بالتالي السياسات دي كلها محتاجه مراجعه ومحتاجين خطه كامله. يعني عشان نبتدي نتحرك يبقى لازم عندنا اجراءات قصيره الاجل عشان نظبط الاسعار، واجراءات متوسطه وطويله، وعندنا لازم سياسات سيطريه واجراءات اجتماعيه بناخدها بحيث ان احنا نتكلم عليه في العلاج. خلينا نعود برضك حول تشخيص الحاله ونتكلم مع دكتور ناصر جهاد حسين. دكتور، شايف الوضع الحالي تفاقمه بيؤثر قد ايه على حاله المواطن وداخل الاسره؟ كل حتى تطور يعني تسعى وكل صادق في نفس التفضيلة موجودة ممكن تفضل احنا بنحاول بقدر الامكان ان احنا نتجنب الاثار الاجتماعية والسياسية للمشاكل الاقتصادية. المشاكل الاقتصادية هي الاسباب الاساسية لوجود عدم الاستقرار الاجتماعي والسياسي. محاولة ان هذه الايام نشهد في مصر حالة في حالة كده هي عادة في بعض القطاعات اللي ليها مصالح وبعض الناس اللي ليها مصالح دفعت الشركات بتدي نوع من الايحاء للمواطنين بان العملية الامنية مضطربة او ان المشاكل ما زالت قائمة في جانب الامن السياسي. المواطن المصري خلاص اقتنع دلوقتي بالدولة بقى فيها يعني تجمع خلاص قوية وبقت تاخد واجراءات تنفذ، لكن هو محتاج النتائج تأتي دائما متأخرة. هل هذا التخطيط يعني أن المواطن المصري يعاني في فترة العلاج مدة طويلة ولا يمكن أن يأتي العلاج سحري للغاية؟ لا، هو أي علاج لأي مشكلة يجب أن يكون على متابعات. في علاج تفصيل الأجل تظهر أثاره سريعا ويحس بها المواطن ويشعر بيها ومتكررة. ودي بتكون يعني دورها دور التقنيات او المعدات اللي او تعمل يعني الاثار، لكن المشكله بتطلع الاستثمار او تزيل التشوهات في الاطفال. يعني احنا عندنا التشوهات في الاطفال، التشوهات دي بالعكس بتاع تشوهات الاسعار نفسها فيها يعني غير معقوله، يعني بترتفع ساعات غير مبرره غير منطقيه. على المستوى العالمي هل هناك دوله تعاني كما تعاني مصر من هذه الارتفاعات؟
الجهة هو المتحكم وهو المسيطر وهو حضرتك يعني يذهب الوزير ويأتي وزير آخر ولا يبدأ من أول نحط سته ابتدائي ولا سته ابتدائي، يعني انت عارف انت كنا كده 10 سنوات على منهج يعني كل وزير يجي يعني ايه يخترع وكأن بيخترع العجله. هو كان المسكنات والحلول دايما تأهيل الضغط على الأسرة المصرية حول الإعلان عن قلب الضغط منها حاجات اسمها الوسط الصيني فتمنع المرض نفسه. على سنتين ولا على سنه واحده عند السبب هتلاقي بالعربي اختفى لا انتهى، لكن افضل عالي في العرب كذلك السبب هو هنا بقى يبقى احنا ازاي زي ما بنقول طبعا احنا يعني خلينا في الاستراتيجيه لازم في سيناريوهين لازم يعني هو السيناريوهات المطروحه يعني اللي هي تكون فكره تطبيق المستقبل. احنا هناخد من السيناريوهات التاليه: الدوله تتدخل في الاطفال او لا تتدخل، يعني يعني تتدخل في الاطفال ولا تراقب الاطفال. منهجين مختلفين يعني المناهج هنا مختلفه. تتدخل في الاطفال هتتدخل في السلع تنتج تبيع زي ما بنسمع وجبه ال 30 جنيه والدعم والتموين والامور واعداد الانتاج وكل ما يؤدي الى اشتراك في الاسعار. كل دي تؤدي الى اشتراك لانك بتوجد يعني افضل سعر سعر رسمي وسعر الصوره وسعر موازي وموازيه. الامور دي تؤدي بتخلق حاله فوضى. نقيلة عن توزيع هذه الوجبات هي رعاية فقط لمحدود الدخل وكانت مدعومة، يعني هي موجهة فقط لشخصية أو أو طبقة معينة. يعني بمعنى أصح المختلف هيأكل الأكل في البيت تمام، البنات بتاعته تعملها أو الشيف بتاعه يعملها له أو هياكلها كله، هو مختلف. أما بقى الأسر اللي دايما تحت مش قادرة تكفي وجبة كاملة الفرد بداية مثلا 20 جنيه كان ممكن تاكل وجبة محدودة جدا. هو متكفل وقتي، هو حل ملوش حل، بس هو متكفل وقتي الاحتواء أكثر. لكن أين الحل في هذه الأكل؟ هو ده مشكلة أو شرائع ده مشكلة كبيرة لأن الدولة عايزة ضغط عايزة الضغط اللي يدخل في الأسواق ما يقدرش الأسواق عايزة قروض التاجر اللي يدخل في السوق ويدخل من السوق وسريع الحركة وتعمل. لكن أنا ما أقدرش مثلا أسعر كيلو طماطم ب 3 جنيه والوزير يسافر وبعدين الطماطم ترخص تبقى بجنيه والتسعيرة لسه 3 جنيه في المجمعات الاستهلاكية لأن الوزير مسافر ما اعتمدش تغيير السعر. لكن التاجر الشخص هيغير الاسعار طبقا لمنظومه السوق. يعني هو والبائع اللي في المجمع الاستهلاكي لا يملك ان ينقص السعر الا بالسعر المعتمد المحسوب باسم النسر المدعوم. دي آلية أنا عاوز أقول إن سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم يعني طلب منه في فترة من الفترات إنه يتدخل فيها الأسعار. تكلفة الإنتاج. بالظبط ده هيخفض يعني ممكن نوصل في التكنولوجيا ديت وفي فيها طبعا بدائل كتير. ممكن نوصل بسعر اللحوم ممكن نوصل بيها يعني يبقى طازه حي في حدود 40 جنيه، يعني اللحمه الحمراء للمذبوح يبقى 40 جنيه واللحوم مستورد حي جه قعد 3 شهور اصبح بلدي واخد الختم الاحمر او الوان تمام. النهارده يبقى خفضنا بحدود 50% مجرد ان احنا عدلنا في الاعلاف اللي موجوده عندنا، لان احنا عندنا للاسف بنستعمل يعني اعلاف من يمكن القرن قبل الماضي. البرسيم هو محصول الاعلاف الرئيسي. طب احنا عندنا كمان دي حاجه. طب المنتج المحلي لما افتح استيراد اللحوم والمربي المحلي اللي هو الاقصار والحيوانات الصغيره
يعني كان يجب انها تلغى تماما بعد انتهاء الحرب. وجود وزاره التموين في مصر دي لوحدها هو تشوه. يعني في اجهزه، انا اقول لحضرتك مين اللي هيقوم بدور وزاره التموين؟ انا اقول لحضرتك هو دور الدوله ايه؟ البدات عن الوزاره بس انا عاوز اعرف هو بناء على هذا الرأي. هو اللي دور الدوله. دور الدوله انها تخلق في الاسواق منافسه وتحمي المنافسه في الاسواق. حمايه المنافسه في الاسواق ده هيؤدي بالتالي يعني بصوره كده يعني نتيجه حتميه للقرار، لان اسباب ارتفاع الاسعار هي المؤسسه بنتكلم على حمايه يا دكتور، حضرتك بتتكلم عليها ازاي هتحمي الدوله هذه تمنع المؤسسات الاحتكاريه. المؤسسات الاحتكاريه معروفه انها يعني منتج واحد يعني يسيطر على حجم كبير من السوق ويسيطر على حته كبيره من السوق ويمارس ممارسات من شأنها انها يعني تؤدي الاحتكار، زي يمنع دخول منافسين جدد، هو يعني يرفع في الاسعار ويمنع المنتجين الجدد. ده بيحدث برعايه الدوله، لان الدوله بتدي نظام حفظ لمنتجين محددين. المنافس يا فندم هو ممكن قوي يكون سبيل لنزول الاسعار او اي ولا يخش السوق لازم يخش الجوله وبسعر اقل. خفض. الدوله بتعمل الاحتكارات، هي الدوله بتخلق احتكارات من خلال انها بتدي نظام حفظ لمنتجين معينين اللي بينتجوا سلعه معينه وتوقف التراخيص عليهم، توقف تراخيص التصدير على كام شركه، توقف استيراد السكر على اكثر من شركه، توقف استيراد اللحوم. هل انت متخيل اي واحد يقدر يستورد اللحوم؟ انا معاك، بس انت تعمل كده لكن تدوق اليات معينه، تقول له وانت ملزم انك تقدم بكذا. الحقيقه انا ما بتلزموش، لكن تديله دعم وتديله احتكار وبتسيبه منه للمستهلك. وفي حضرتك حاجات بينه قدام حضرتك طبعا يعني تدينا مثال عنها يعني مثلا يعني مش هنقول اسماء الاحتكارات اللي في الاسمنت والاحتكارات في الحديد والاحتكارات في صناعه السكر، في استيراد السكر، والاحتكارات في استيراد اللحوم. هل انت متخيل ان اي يعني منتج او مستورد يستطيع انه يغرق بالسوق العالمي ويستورد لحوم مصر؟ هي بتبقى الاحتكارات عن طريق ايه؟ يعني او اخذ حته ده دوله بتدي ممارسه ولا عن طريق وزاره التموين بتدي حصص كبار لكيانات معينه بتستورد السلع التموينيه. ليه تجد النهارده السلع التموينيه اقل جوده ورديئه؟ ليه ما بتسوي يعني ما بتبقاش بنفس الجوده للمنتجات العاديه؟ ليه مش في نفس السعر؟ طب تعالى ناخد جانب من طب الدور ده حمايه. عاوزين قبل ما ننتقل للجانب ده عاوزين نقول الدور ده لو حتى اخطأت فيه وزاره التموين ما يجيها بالقضيه حمايه المنافسه اللي هتضبط هذه الوزاره. احنا عندنا يعني هناك مثلا عندنا النواب انا موجودين، هو لما يجي نلاقي ان هذا الامر بيخل بالسوق وبيؤدي الى ارتفاع في اجهزه، ولكن لابد ان يكون هناك اجهزه رقابيه في اجهزه فعلا تضبط اداء الوزارات. في اجهزه فعلا ولم تفعل، والاجهزه دي يجب انها تكون يعني هيكلها التنظيمي على اعلى مستوى، ورئاستها يكون رئيس مجلس الوزراء ويكون خاضع رئيس الجمهوريه او رئيس مجلس الوزراء، زي جهاز المنافسه ومنع المنافسات الاحتكاريه. الجهاز ده خطير جدا ومهم جدا. الجهاز ده ما يقدرش يواجه حيتان السوق. يعني النهارده لما في عهد الثوره والجهاز المنافسه مع المنافسات الاحتكاريه واجه شركه حديد مشهوره
نرجع بتاعت المصريين اللي سقطوا في صراعاتهم مع الكل. يعني كان في تصميم صراع زمان اسمه سيتي كلوب، كانت بتنزل الطيارات بعد كده اختفت عشان في حرب ما قدرتش تقاوم اللي بره. يعني لازم نسمي الحاجات دي، لازم نرجع الوعي الثقافي بتاع المجتمع الشعبي. المجتمعات الاستهلاكية بصراحة بالدليل يعني ان احنا بنشوفه دلوقتي كل واحد مقصر في عمله، مفيش حد برضه يعني بيدي عمله بعد وجه التسليم او اي حاجة، بدليل ان احنا الفوضى اللي احنا فيه مفيش حد بيعمل كده. طبعا ما بتقولش دورها ومحتاجه تدفع دورها اكتر. المجمعات الاستعجاليه دي موجوده بس في المدن، موجوده في القاهره او في اسكندريه، في الاماكن يعني الاماكن اللي هي المحافظات، لكن مش موجوده مثلا في القرى، مش موجوده في النجوع، دي مش موجود. ودول اكتر ناس اصلا محتاجين يعني محتاجين المجمعات الاستعجاليه ومحتاجين يعني محتاجين السلع يعني بفلوس قليله، مش زينا احنا. يعني القاهره لحد ما رغم ان القاهره فيها عشوائيات، بس برضه في القاهره واخدين حقهم اكتر من في القرى. المفروض الاهتمام بقى بالقرى. هي الفكره يعني انا مش عارف قوي المجمعات الاستهلاكيه دي شغلها ايه، بس اعتقد ان هي طبقه معينه بس، يعني الطبقه اللي هي تحت خط معين هي بتخدمه، لكن في طبقات ثانيه هم اصلا مش عارفين طريقه الاستفاده منهم ازاي، وفي ناس ثانيه بتاخد حاجات مش من حقها. فاعتقد انه يعني لازم يكون في منظومه ثانيه او فكر ثاني في ان انا افيد الناس اللي فعلا محتاجه والناس اللي محتاجه ازاي هم عندهم طريقه. لا انا زي اي حد طبعا على فكره، لانه كمان زي اي حاجه بتتعمل في مصر خارج. كان زمان الجمعيات كان زمان كل حاجه فيها فلوس، عشان كده كان في فتاه تفتكر فلوس جمعيه جبنا من الجمعيه، لكن دلوقتي زي اي سوبر ماركت على كده، مفيش فيها اي هو بس الله يبارك له احنا بنعمل التمويل بس، التمويل ربنا يبارك له. هي حاجه قلنا نشوف ده بقى في السلع الثانيه، ما شايفه في التمويل ايه اللي كويس ما شاء الله. يعني انت كنت الواحد دفع 50 جنيه بدفع كده، لا دلوقتي لو طلبت حاجه زي ادفع فرق 7 جنيه 6 جنيه كده، ده جميل، ده اللي بيلاقوا عليه. لكن حكايه الخضار واللحم والحاجات دي لا مع اساسا من الكبار اساسا كانش تجيب عربيه وتحطيها، ما هو برضه الناس بتجيب بس عارفه انها ده مش حلوه، استغفر الله العظيم، وانت كده ما بتعمليش على فكره، يعني بيخاف عليك بمعنى اصح. أول حتى مرتين الأعداد الشهير ولازم نتحدث يعني حد مشكلة ويمكن دايما الناس بتتكلم المجمعات بتاعتي إيه وإحنا عاوزين ناخد منها إيه، في اعتراضات وفي ناس والله ممكن يكون دورها كويس لكن مع طائفة معينة مع فئة معينة من المجتمع. هنستكمل حوارنا مع الدكتور ناصر ونعود سريعا للدكتور محمد أبي فتوح. دكتور ناصر جلال اسمح لي توقفنا عن طروحة خاصة في العلاج وأردت أن أتكلم. تفضل. دي تقوم على العالم الدولي ودخل دولة من خلال الدور الرقابي. الدور الرقابي من خلال جهاز حماية المنافسة ومنع الشركات التجارية، وهو جهاز موجود فعلا، ولكنه يعني بعد يعني المواطن مش حاسس فيه، مش حاسس بدوره، ده لازم يفعل ودوره يبقى دور قوي في منع الاحتكار. جهاز آخر هو جهاز حماية المستهلك. من الأجهزة المهمة جدا لحفظ الأصوات هو جهاز حماية المستهلك. أنا ما بسمعش الكلام عن جهاز حماية المستهلك إلا فيما يتعلق بالسيارات ومشاكل. هو في المنتجات وقال بعض بس أنا عايز أقول لك هو فقط المفروض يتدخل في الجودة فقط ولا يتدخل في الأسعار. المفروض هو المفروض إن هو يحمل الأصوات من ناحية الجودة. في أدوار أخرى للدولة يعني
مستوى. طب وبقيه الشعب هيروح فين؟ لا حضرتك ولا ليها مجازات ولا اعداد مناسبه ليه، هو محروم من حتى الانديه الشعبيه. الانديه الشعبيه مفيش انديه شعبيه، يعني اذا هو برضه محروم. الحدائق المفتوحه اصبحت مغلقه ومستقره. كراجل موظف هيدفع مع ولاده الخمسه ولا الثلاثه والمدام بتاعته كل يوم مش اقل من 5 جنيه 6 جنيه. حتى الانديه مصطفى الحاجات دي هي اشتراك للدخول من البوابه. اي مؤسس نشاط في الداخل بمقابل اخر. ارتفاع الاسعار هنا اصبحت حرفه واصبحت وسيله ولا يتحدث الناس. المواطن اداه للامتناع والرفض وتحريك الجهاز المسؤول. بقى قضيه راي عام انصح الناس لابد من حل هذه القضيه. لكن الموضوع انا بسكت وده بيسكت وده بيسكت. هنا الأجهزة دور الدولة إنها تحدد أهم الشركة. لا يجب على ايوه أن تقوي بس بناء على عندك بند التكاليف. هل بند التكاليف ارتفع؟ إذا ما كانش بند التكاليف ارتفع يبقى مفيش مبرر لرفع السعر. لكن هو بالعكس الأسعار على الناس تنخفض وحدود التكاليف خاصة الخامات المستوردة انخفض سعرها. وكمان يعني بنفس التوقيت هو بيرفع السعر بيخالف هامش الربح يعني. ولذلك البعض يقول ان الدوله مستفيده من هذا الامر. لما بيرفع الاسعار اذا الاسعار ارتفعت، اذا ضريبه المبيعات ارتفعت، اذا الضريبه اللي عليه ارتفعت، اذا ده دخل بالعكس. لكن دور الدوله ليس فقط يعني جمع الضرائب جبايه ولا انا عاوز المواطن يكون سعيد. انا عاوز المواطن يعني يوصل للحاجه دي. هنا حضرتك سياسة التعاون عالمي كبديل للتسعير الدولة بتدخل ان هي تصلح كليات من منتج معين. فعشان كده الدولة ممكن جدا يبقى لها دور انتاجي. ده المفروض في السلع الاستراتيجيه يعني منتج زي ممكن تستخدم كبديل للتسعير زي ما كنت كان بيقول بحث نص المناسبة. فانا بدل ما اسعر لا انا في الحالة ديت ببتدي ان انا ادخل باطرح باسعار اللي هي الاسعار المعتدله او اسعار السوق الاسعار الحقيقيه. تمام. فهنا بيبقى له دور يأثر في الاسعار. طبعا عندنا معظم دول العالم بالذات النمو والدول اللي كان لها حققت معدلات نمو عاليه كانت بتحمي اسس المنافسه، لكن في نفس الوقت بتخطط قطاعاتها اقتصاديا، في نفس الوقت بتعمل على اسس اجتماعيه وبتحمي في قطاعات بتحميها وفي قطاعات بتسيبها للمنافسه. دي سياسه متخذ القرار. يعني العالم كله ما عادش فيه المنافسه الكامله. وحتى المفهوم ده او فكره النيو لايبرال والحاجات دي كلها ضغطت على مستوى العالم، لان النهارده اصبح الاقتصاد ما فيش ما يضمن ان انا احقق سعر التوازن مجرد ما اسيب العرض والطلب في الاوضاع العاديه. زي مشروع مارشال كده لما لقوا ان الدعم للدول يعني دعم الدول هو بيستفيد اكثر. الدوله اكثر انها بتفتح تجاره وصادرات وده واصبح في اسمه عمل الاقتصاد. النهارده العالم كله ما عادش بيجيب السوق للعرض والطلب والدوله بتقف عند الحريات الاربعه. الكلام ده ما عادش موجود يعني على مستوى العالم. حتى الاقتصاد الغربي بنلاقي ان الولايات المتحده عندها وسائل كتير وزاره الاسعار هي والاتحاد الاوروبي، وعندهم ما عندوش ما يمنع ان هو يدخل منتج. عندنا القطاع التعاوني بيمثل 50% من الاقتصاد في امريكا والاتحاد الاوروبي. بيسيطر على 50% من الاقتصاد وبيدخل في القطاعات الاجتماعيه وبيضمن اسعار اجتماعيه، لان هو في نفس الوقت ان يبقى مثلا جمعيه تامين ومعاشات او اتحاد تامين ومعاشات، فهو بيوفر سلع ومنتجات وخدمات لافراده واسعار اجتماعيه واسعار اجتماعيه. ده هو متمكن للمواطن. بقت العمليه كلها والدول البسيطه المنظمه تقول انا اكثر من والدوله اللي بتمنحه مزايا اكتر ما بتقولش لا ده انا ببقى عن رأي. لان انا فعلا ما يعني ما بتدخل وكده ما بيأثر القطاع التعاوني والانتاج وكده مش شرط ان هي بتأثر على المنتج، لكن هي بتدخل حد ادنى من الاسعار دي. يعني ما بتقول له لا انت ما ينفعش ان انت تخفض الاسعار وتشتغل على ان انت نو بروفيت. لا انت هيبقى ده مش معقول. وفي نفس الوقت بشجع اللي هو التاجر اللي هو بيشتغل بقى في قطاع خاص مش تعاوني ان هو يخفض من اسعاره، لان احنا عندنا الاسعار مختلفه. انا عاوز اقول للاتحاد الاوروبي في منتهى الذكاء وانا شاهدت ده بنفسي في ما تقدمه
مع بعضها عشان نطلع بمنتج جيد جدا وننافس الاسواق العالميه. يمكن الوقت معانا يعني نفذ، لكن يعني دائما نقول الكلمه الاخيره في اقل من نصف دقيقه للدكتور ناصر جلال حتى نوجهها لسياده القرار والمواطن المصري. هو المهم في الأسواق وقت ارتفاع الحيوان التضخم السامح لحد يعني لازم يكون تفعيل دور جهاز حماية المنفى ومنع المرتبات. الأمر الثاني هو يعني تقليل السيولة بقى تقليل السيولة في الأسواق، لأن في كم كبير من النقود في الأسواق والاستهلاك والاستهلاكنا أكثر من كده. يعني احنا يعني السلع المنتجة والمصدرات أقل من يعني حجم السيولة عرض النقود في السوق. وهنا لازم يعني نبدأ نجسد الأسواق شوية. كان التضخم سببه إن في نقود والسيولة في المجتمع ده. ولذلك بدأ البنك المركزي يعني ان هو يعمل ايعاد 12.5% عشان يعني يخفض جزء من السيوله اللي بتيجي للمواطن. برضه المشروعات اللي هي القوميه الكبرى اللي دفع فيها مبالغ ضخمه والله يعني تقلل شويه، بس هي المواطن مجبر يا دكتور انه يدفع. ما هو دي والا مش هيستلم عليه، مش هيقدر ياكل ويشرب. بس في يعني الحقيقه في سيوله لازم يرشد دكتور محمد ابو الفتوح محمد الله يسمح لي ايه هو الجزء الاخير في اقل من تمام. هو حضرتك طبعا يعني الحكومه المصريه في الدستور الجديد فرض عليها التزامات ان هي تشتري السلع او تطلع حد من الاسعار وكده. طبعا ده ما ينفعش يتحقق في الاطار الحالي، واحنا ما عندنا تخطيط قطاعي مش موجود، عندنا تخطيط اقتصادي مش موجود، عندنا حتى المؤسسات اللي موجوده للرقابه وحمايه الفساد ومتابعه الاسواق والكلام ده كله بدورها هامشي. فطبعا احنا محتاجين منظومه متكامله لمكافحه الفساد وضمان المنافسه. عايزين نرجع تاني، ممكن يرجع وزاره الاقتصاد مفيش مشكله، بحيث ان هي تضبط اسعار الصرف. صعب ان احنا نسيب سعر الصرف في ايد البنك المركزي لوحده، لان هي سعر الصرف بيتحدد نتيجه سياسات ماليه واقتصاديه، ما ينفعش سياسات ماليه بس. برضه بتحط السياسات الاقتصاديه وتطوير الاقتصاد الحقيقي اللي احنا اهملناه على مدار 3 أو 4 عقود نتيجه الاقتصاد الحقيقي تماما. عندنا تطوير مختلف قطاعات الاقتصاد القومي برضه ده من دورها والتنسيق بين القطاعات. عندنا صناعات اهملت واتدمرت تماما زي القطن المصري نتيجه عدم وجود تنسيق. مفيش تنسيق من قطاع الغاز واللي هي وزاره الزراعه. برضه بقترح انشاء وزاره للغابات والمنطقه والمجتمعات العمرانيه الجديده. احنا عندنا نقدر نزرع في مصر 30 مليون فدان، سواء زراعات بميه بحر او زراعات غابات ومراعي جديده على الغابات في نفس الوقت معالجه مياه الصرف اقدر اشتغل عليها، اطلع وقود حيوي واطلع منتجات اعلاف امنه بمعالجات معينه. ده بيحل لي المشكله الرئيسيه في الاقتصاد المصري اللي هي مشكله الندره ونقص الاراضي الزراعيه ونقص الميه، وبيحل لي مشكله برضه ارتفاع اسعار الوقود وغيرها. بيوفر لي اكثر من 30 مليون فرصه عمل، بيحقق لي يعني برضه بيعمل ازاحه للضغط على الاراضي الزراعيه. بدل ما بقى عندي 4 مليون فدان بيوت ومحاصيل اعلاف، لا انا عندي بوفرهم عن طريق الاراضي الملحيه وغيرها الزراعات الملحيه، بيبقى عندي 4 مليون فدان بوزع فيهم كل المنتجات الاقتصاديه. بيعمل لي انخفاض عند الاسعار وبيعمل رخاء اقتصادي. برضه نفس خلاص معانا الوقت. دكتور اسمح لي طب كلمه اخيره لو تحب تكملها. هو طبعا برضه ممكن في الاجل القصير يدي تسهيلات زي ما قلنا قبل كده ان هو يخفض الجمارك حتى لو لمده 3 سنين، بحيث ان هو على اللحوم والالبان والزيوت والحاجات احنا عندنا ممكن الانتعاش شويه في السوق هيخفض الاسعار ويوفر بديل رخيص، خصوصا ان احنا عندنا الاسعار مبالغ فيها. احنا عندنا الاسعار تعتبر اسعار احتكاريه لحد النهارده. احنا عندنا نقدر نوصل سعر الزيت حسب العروض مش معروف، يعني ممكن نوصل 6 جنيه الزيت، ممكن نوصل ل 10 جنيه المجمله. وبرضه الزراعات والحاجات دي كلها الملحيه وغيرها بتوفر بدائل للاعلاف
شكرا لكم أعزائي المشاهدين، ونلتقي دوما معكم على خير واقتصاد قوي وأسعار منخفضة بمشيئة الله. إلى اللقاء. مرونة العرض والطلب ده شيء هو اللي بيحدد سعر المنتج في السوق، وهو المساهم في تخفضه ويقدر يمتنع أو يمكن. أنا أوازن بالاحتياج، أنا محتاج ولا مش محتاج. هنا التاجر أو العارض أو التاجر الجملة أو التنبيه أو المصنع هو على بينة ده المستهلك محتاج ولا مش محتاج. أنا امتى أضغط، امتى يرفع السعر، كله بيرجع على القيمة الفعلية للمنتج المصنع. خلينا ناخد حضرتك فاصل بتقرير سريع ونعود مع حضراتكم مرة ثانية ونشوف رأي الشارع المصري في حكاية يعني ارتفاع الأسعار، وهل هو دايما بينادي بهذا الارتفاع وطالب وشدة عشان تحللوا أزمته. هنشوف الكلام ده ونعود معكم مرة ثانية. ده وجهة نظرك حضرتك شايف إن الحكومة قامت بخطوات جادة لمواجهة الأسعار؟ لسه والله قوي النهارده في الاخبار لان الشهر الجاي هينتهي من وزاره التموين بالنسبه لزكاه الاسعار دي بالنسبه للحوم والفواكه والحاجات دي. لا بصراحة لأنها بقى فيها غير. لأنها زي هم عملوا اللحوم ونزلوها في العربيات والكلام دلوقتي المجزرين نفسهم بقوا بيجيبوها ما تعرفيهاش من كيف على هو يبيع لك ده. هم يعملوا كده مع الناس الفكرية أساس اللي هم الجزارين اللي بيبيعوا اللحمة أساسا هم اللي يخفضوا لهم يبقوا يتعاملوا معانا إحنا حاجة. لكن أنت دلوقتي بتتعاملي معانا إحنا أنا أسمع أي لحمة. ايوه اكيد خطوات كويسه ولكن برضه يكون برضه في خطوات ثانيه. الجامعات الجامعات الثلاثيه برضه كويسه في حاجات كتير، لازم توفر لهم برضه حاجات كتير. لا بصراحة أنا من رأيي لا، لأن برضه لسه في ناس الأسعار طبعا عالية جدا، في ناس بتقدر مش مقدرة تشتري حاجات معينة زي ظاهرة اللحمة لما كانت الأسعار عالية وبتاع، يعني كان في برضه فيها صغيرة مش إن هم عملوا حاجة برضه. لا، هو اتفق الاسعار عليه احنا على كلام عامة، ما سمعتش عن الناس الكبار. الناس الكبار لما حصلوا اتباعوا احنا بنتبع شاي وسكر وكل حاجه باتفاق. الحاجات دي بتاعت المواطن العادي ما ينفعش توصلها له، لازم تنزل من فوق ما تعليش من تحت. السكر اللي عندك طبعا البعيده دي خلاص اتاكل طبعا، مفيش طبعا متوسطه خالص. يعني مش ملموسة قوي إلى حد ما يعني مثلا الموضوع اللي هو الموضوع بتاع الحاجة ب 30 جنيه دي برضه يعني أنا ما أعتقدش إن هي تبقى ل4 أفراد ومش هتكفي يعني مثلا مش شايفة إن هي تكفي. يعني لو كفت 2 يبقى حلو، لا إلى حد ما مش قوي يعني. هو ممكن موضوع التموين والعيش هو ده اللي فعال إلى حد ما، لكن الأسعار لا، ما فيش أي تخطي للأسعار. هم مش قادرين إن هم يحكموا التجار، ما فيش استراتيجية محددة إن هم يتبعوها عشان خاطر يحدوا من الأسعار، وده مش هيحصل غير لما أنت تسيطر على التجار أو تحقق لهم مصالحهم. يبقى في مصالح متبادلة ما بين التجار وما بين الدولة، فده هو اللي هيحقق لحد ما إن الأسعار تبقى يعني تبقاش غالية يعني. عودنا معكم مرة ثانية أعزائي المشاهدين، وزي ما حضراتكم شفتوا يمكن ردود الشارع المصري كان شكلها إيه. بس قبل ما هنتكلم مع الدكتور محمد الفتوح نعمة الله ونسمع باسم الدكتور ناصر جمال. دكتور إيه رأيك في نقيب؟ طبعا احنا كنا بنتكلم عن تدخل الدوله واحنا في الرياضات مطروح واعترضنا على تدخل الدوله كمنتج وكبائع لانها غير قادره على العمل في الاسواق بالمرونه الكافيه. تعليقا على يعني اراء الساده الكريمين، انا شخصيا يعني دوري الاقتصادي حسيت ان انا يعني اطلع على الوجبه الموجود. يعني دخلنا وجبه مصريه او وتوجهت المجمع السياسي في المنطقه الرئيسيه مصر الجديده، ولقيت سالته عن الوجبه دي، قال لي في وجبه متاحه هي وجبه واحده
اللي متاحه معاهم. قلت له طيب اطلعني يعني ايه الوجبه عشان نعرف ايه نشوف نقيم هل هي 30 جنيه يعني مناسبه او غير مناسبه. فوجدت ان هي عباره عن 5 كيلو وكيس فول كيلو كيلو فول بالتجميد وعلبه سمنه. هي دي التحديد كام؟ يعني الفرخه كيلو فرخه كيلو موجوده 15 جنيه او 20 جنيه في اي هايبر او سوبر ماركت. وكيلو الفول هيكون ب 6 جنيه مثلا في الحدود. وعلبه الكنز يعني ب 2 جنيه مثلا. طب انت بتفرض عليها علبه كنز ليه؟ يعني انا كمستهلك محدود الدخل بتفرض عليها علبه كنز، هل انا يعني اسره 4 افراد اخد علبه كنز واحده؟ المحاكي يا دكتور هل كان في اقبال على هذه لا الوجبة؟ طبعا هي مسكونه عندي. وبعدين طب والوجبات البديلة؟ مش موجود. هو موجوده يعني ده الاختيار والاختيار قيس عليه بقى الاختيارات. اكيد هتبقى نفس انا سالت قلت له طب انا ممكن مثلا انا مش عايز الفول احول الفول باي بقوليات اخرى. قال لي لا هي نازله كده على بعضها. طب علبه الكنز انا هاخد علبه كنز ليه تفرض عليها علبه كنز؟ طب نيجي نحول الكنز ب 2 جنيه مثلا كل 2 جنيه نحوله باي مده كده اضيف عليها 2 جنيه كمان واشتري مثلا علبه صلصه يعني اي حاجه. قال لي لا هي الوجبه كده دي زي ما بتقول التاجر الفرد او يعني هو احنا عرفناها هتكون في مثلا 6 افراد. العلبة الكنز دي هتكفي مين؟ هو انا يهمني في الموضوع هنا يعني هو ده المفروض. يعني احنا المفروض يا جماعه لما نيجي نفكر صح ولا غلط. انا ما اعرفش حاجه عن الوقت بس يعني اذا كان بهذا الشكل المفروض ان احنا نقعد على وقت والبركه يعني هو هتعرف فيه. هو المشكله اللي انا عايز اوضحها هنا اللي بقول ان الدوله لما بتبقى او كمنتجه عندها مشكله عدم المرونه. البائع اللي واقف مش قادر يتخذ قرار ان يحول لك كيس الفول لكيس لوبيا مثلا او فاصوليا. مش قادر يحول لك الكنز لعلبه صلصه مع انها نفس الاسعار. ليه؟ لان هو ما عندوش المرونه الكافيه ان يتخذ القرار. حاجه عايزه تتخذ قرار بقى على موقع استراتيجي يعني على مستوى استراتيجي بقى وزير وانت او وكيل وزراء او رئيس قطاع يعني. لكن البياع اللي في السوبر ماركت ده الحكومي ما يقدرش يتخذ قرار تحويل الكنز لعلبه صلصه. صحيح. انا من كام يوم كنت بذاكر مع بنتي وهي بتتكلم وكان في تاريخ عن محمد علي باشا وسياسته كان بيعتبرها ايه. وكان هو طبعا صاحب الضربه الكبيره في مصر لغايه دلوقتي احنا متاكدين بيها ودي حقيقه. فوقفت عند حاجه يعني انا حسيت فعلا ان فيها نوع من التفكير. محمد علي ادى الاراضي للمزارعين ما كانش فيه اصلاح وخلى المزارعين تشتغل وتنتج زي ما هي عاوزه. بدا يشتري والصناع يبتدوا بدا يشتري المزروعات والخامات ويشغل المصانع اللي يحتاجه او يحتاج الدوله. وبعد كده بقى ينزل المنتج منه هو للمواطنين. فتحكم في الاسعار لوحده وفي نفس الوقت اتفرج على المزروعات اسعار معينه والانتاج اسعار معينه. فبقى الناس شغاله بتنتج. وده كان تاثيره كبير جدا على الجيش لان كان الجيش بيحتاج دعم من الغذاء والعمليه. لكن المشكله اللي عملت اضطراب كتير هو وجود المستثمرين الاجانب اللي هم كانوا بيجيبوا منتجات مختلفه كتير. فكان محتكر الموضوع. لكن تدخل اصحاب النفوذ البعض منهم اللي كان بيخش في السوق هو ده اللي كان بيعمل اثر سلبي على السوق. تجربه قبل محمد علي بس كانت التجربه هي في مصلحه الدوله. الدوله كلها تتجه فيه اتجاه واحد فقط هي انها هتاخده او زي ما محمد علي عاوز يعمل يتوسع. وكان بيقدر بكيان اقتصادي جديد لكن المواطن كان كله محدود في دخله محدود في اكله محدود في كل شيء. هو خلاص اصبح عامل ده جاله ظروف مختلفه وكان يصل ان هو الدوله تكون احداث الاحتكارات يعني الاحتكارات الخاصه او الاحتكارات الدوله. يعني الدوله تبقى المحتكر الوحيد في الانتاج والتصدير. دكتور محمد عبد الفتوح عفوا وصلنا نحن الجانب الخاص بوضع حلول وعلاجات لهذه المشكله. كيف؟ تمام. هو طبعا
طبعا يعني الدولة اتأخرت، أو خلال العقدين الثلاثة الماضيين ما كانش لها دور محسوس، سواء كان على مستوى تخطيط الاقتصاد أو على مستوى التدخل في الأسعار. يعني أنا ممكن آخد سياسات اقتصادية من غير ما أسعر، من غير ما أدخل كمنتج، دي حاجة. حتى ده الدور ده ما كانش موجود. في نفس الوقت بالنسبة لارتفاع الأسعار الفترة الماضية، ده ناتج عن إيه؟ ده ناتج عن يعني جزء منه ناتج عن ارتفاع أسعار العملة أو انخفاض سعر الجنيه وارتفاع أسعار العملة الأجنبية، فبالتالي بيأثر على معظم الأسعار. إحنا عندنا المستهلكين في التقرير كانوا بيشتكوا من ارتفاع الأسعار عموما، وده عندنا الحقيقة أزمة خطيرة جدا. ليه؟ لأن إحنا عندنا لما نلاقي فيه إحصائيات بتقول إن 60% من الشعب المصري بيعاني، بالذات في صغار السن، بيعاني من أنيميا وأمراض سوء التغذية، فدي مشكلة لأن ده بيأثر على القدرات العقلية والجسمية. أما بنلاقي إن إحنا عندنا 50% من الشعب المصري تحت خط الفقر، فدي مشكلة ولازم متخذ القرار يتدخل. أما بنلاقي إن عندنا المشاكل الاقتصادية والاجتماعية لها دور رئيسي، وإن عندنا أكثر من الثلثين فعليا حسب المعدلات العالمية، ثلثين السكان تحت خط الفقر، تمام؟ فدي برضه من الحاجات اللي بتوقع بنفس الخطر عند متخذ القرار. بنلاقي إن عندنا مثلا لما متخذ القرار حاول يتدخل ويضبط الأسعار، بدأ إن هو مثلا يعرض وجبات. الوجبات دي هو ما عملش حاجة، هو مجرد إنه بيعمل توليفات سلع موجودة في السوق، يعني مثلا باكج. التوليفات دي أو الباكج ده مثلا بيتكلم على فرخة وكيلو بقول كذا كذا، رينج 30 جنيه أو كيلو لحوم مجمدة أو. طيب إحنا عندنا ممكن يعني نوجد حلول جذرية وفعالة بسياسات موجودة، سواء على الأجل القصير أو المتوسط أو الأجل الطويل، وفي نفس الوقت بالنسبة للبيئة الاقتصادية والسياسية والبيئة يعني إصلاح هيكلي. فإحنا عندنا مثلا أما بنتكلم على أسعار اللحوم عندنا في مصر، وإحنا عندنا لما يبقى عندنا 60% من السكان بيعانوا من الأنيميا، وبالذات السن الصغير، دي كارثة. فلازم هو يتدخل ويعالجها. هيعالجها عن طريق بقوليات زي بدائل اللحوم، هيعالجها عن طريق لحوم ومنتجات لحوم وألبان، هيعالجها عن طريق اللحوم البيضاء، هيعالجها عن طريق اللي هي مثلا برضه الأسماك وغيرها. احنا عندنا الحاجات دي علشان يعالجها في مصر لجأ ان هو اخذ توليفات من السوق، في حين ان هو فعلا لازم ياخد سياسات فعليه. ياخد سياسات فعليه بمعنى ايه؟ يعني انا عندي السلع الغذائيه وانا عندي البلد بتعاني من فقر، عندي البلد بتعاني، عندنا مشاكل بطاله وانخفاض اسعار او انخفاض مستويات الدخول وغيرها. ليه ما يبتديش يدخل يدعم السلع الغذائيه؟ مش دعم مباشر، هو مجرد ان هو مثلا يحط يقول يعني يضد القانون مثلا اعفاء الجمركيه للسلع الغذائيه لمده 3 سنين. طيب هنا عندي برضه في بدائل ثانيه بالنسبه للحوم ممكن يعني ازود. هي اعفاء السلع الجمركيه احنا بنستورد السلع ولا احنا بنستورد طبعا الاعفاء يعني ادوات الانتاج الاثنين. يعني انا بتكلم عن ايه؟ بتكلم مثلا على في الاجل القصير انا عندي اللحوم الحمراء والبيضاء ومنتجاتها والاسماك والزيوت، دي سلع استراتيجيه، تمام؟ ديت لازم يوفرها. ليه الاسعار عندنا في السوق المصري يعني مثلا ممكن اللحوم يبقى سعرها او الدواجن ممكن سعرها يبقى 10 جنيه، ناخد الدولار وربع، لو شال الضرايب والجمارك في بعض القطع فيها بتوصل 75 سنت، يعني دولار الا ربع. فممكن نوفرها باسعار يعني مقبوله من المستهلك ونرفع معدلات الاستهلاك. الضرايب هنا ضريبه مبيعات؟ لا، هي في 5% ضريبه جمركيه، وفي ضريبه مبيعات موجوده على بعض السلع المصنعه، وفي نفس الوقت الجمارك والرسوم وغيرها. ده لو اتشال بصفه مؤقته ما في بقى هنا الاجراء الفعال كمان. هنا هيبقى خفض الاسعار. عندنا لما بيتكلم على اللحوم مثلا احنا استهلاكنا في حدود 1000 مليون طن او اللي هو مليون طن، 500,000 طن تقريبا بتبقى سلع او لحوم مجمده ولحوم اللي هي مستورده. في نفس الوقت 500,000 تقريبا اللي هو انتاج محلي. انا عندي الانتاج المحلي طبعا مشكلته الرئيسيه في عدم وجود الاعداد.
لو كمان المجمد برضه مش بنفس الجوده بتاعت المحلي او اللي هو المذبوح حي. المذبوح حي هو يقدر يزود الكميات او حجم الاستيراد، لان هو طبعا مش في السوق. هو لو زود حجم الاستيراد، وفي انواع معينه من الاعلاف بتبقى مغذيه جدا مع اللي هي المزارع. الانواع دي مثلا زي الفلو بانك وغيرها ديت بتتفوق عن البرسيم في محصول اعلاف دي بيوصل من 70 ل 80 طن. تمام. زائد ان انا ممكن بزرع مثلا نوع من البرسيم زي البرسيم الفعلي او الفحل بيسموه، ده بيبقى 40 طن وبيبقى حشه واحده. هنا ممكن استورد حي 3 شهور. تمام. بعد كده بيبقى